Bien sûr que je me sens concerné parce que c'est une fête. Normalement, الناس الكل يعقبوها. ما يحسبولهاش comme si c'est une fête étrangère ولا كيما نقولوا كيما عندنا مولد النبوي الشريف ولا un truc comme ça. لازم حتى les familles يتلموا، كيما نقولوا عندنا c'est regroupement familial، ça عندها de l'importance شويه. لازم تحس comme si او عام جديد دخل. بربي ان شاء الله نعقبوه. La façon change d'une région à l'autre. انت كيفاه؟ Ça dépend les traditions، كل واحد وكيف ما. انتوما les traditions تاعكم؟ حنا tradition في الشرق une bûche ونتلموا كل famille كاملة في الدار. وعلى ça dépend انت ونيتك، لكن نيتك c'est juste un regroupement familial ولا تعدي عند ربي، بينك بين ربي تعدي. لكن نيتك تعمل كيما les étrangers القور ولا كيما الكفار، ça dépend كل واحد يشوف فيهم، هذيك حاجة واحدة اخرى. Ben, nouvel an, ça concerne tout le monde. Puisque عام جديد انا حندخلوا فيه. C'est tout. Ben, personnellement, كنت نفيتيها, mais plus maintenant. Pourquoi? Ben, je vois parce qu'il y a plus de dégâts. Ben, les personnes كاع اللي يكونوا يروحوا يفيتيو يسيليبريو la fête هادية، كاع تلقاهم سكرانين، les accidents في الطريق. Il y a plus de dégâts que de s'amuser. Même en famille ما Même pas en famille. Il n'y a pas des endroits en famille, problème. وانت bon كمعني ولا كعادي من الناس اللي يشروا مثلا la bûche؟ Personnellement, انا la bûche non. علاش؟ Ça me dit rien. Bon كاين الناس اللي يقول لك ça me dit rien parce que كاين فتاوى تاع علماء يقول لك حرام ولا، est-ce que من هذا الباب ولا؟ Non, انا ça me dit rien. Une bûche. C'est n'importe quoi. Donc تحتفل بها بشكل نظري يعني. اي والله. Comme la plupart. الله يهديهم، واش نقول لهم. يعني الله يهديهم ماشي parce que حرام، الله يهديهم وصاي. Ouais. وتشوف بها باللي العادة ماشي تاع الجزائريين حنا تاعنا. C'est clair. حنا كيف اللي نحتفلوا بها؟ Ben عندنا حنايا déjà la fête تاعنا، le prophète اللي كان يسيليبريها، المولد تاع النبوي، المولد النبوي، المولد تاعنا سيليبريوها comme tous les musulmans. Ça dépend, ça dépend. Des fois, je suis concernée. Ça ne veut pas dire que je ne suis pas concernée, mais ça fait plaisir, علاش, pour fêter toute l'année. كيف تحتفلي بها مدام؟ خويا في داري ندير عشاء، نضم وليداتي، احبابي، ناسي، on le fait en famille. C'est bon نفهموا، vous n'êtes pas contre هاد الناس اللي راهم يشروا la bûche، اللي يقول لك لا؟ Je suis pas contre et j'achète la bûche. اللي يقول لك باللي حرام وما لا لا، ما شوف، انا ما نسمعش الناس اللي هما يحرموه هما اللي يحلوا. Je suis contre ça. باش pour voir الحرام والحلال، الحلال c'est que اللي يقرا الدين يعني ويتبع الدين، ماشي اللي يجي يفتي عليا ويقول لي هذه حرام وهذه حلال وهذه. من وقتاش؟ Depuis quand حرام والحلال؟ ودائما تحتفلي بها في كل سنه؟ شوف، انا نحتفل واللي يجي يغني لينا ما نسمعلوش، ما نخبيش عليك، ورايي نحكم برايي ونتبع والديا ونتبع les التقاليد تاع مواليا، فهمت؟ ماشي هما اللي يجوا يقولوا لي، non, j'accepte pas. تملت لي عام جديد و comme voilà عندنا كل عام نحتفلوا، c'est normal c'est. الطريقة اللي تحتفلوا بها مثلا؟ الطريقة احنا en général c'est entre famille، un repas entre famille هكذا، نعم. Bon généralement الناس تشري la bûche، تشري، انتم est-ce que مع la bûche هذه ولا non، عندكم طريقه وحدكم؟ Non، ما نشروش la bûche، non، ما نشروش هكذا. انتم مقتنعين باللي هاد الدعوات تاع الناس اللي تقول باللي la bûche حرام؟ انايا مانيش مطلعه bien على هاد le sujet، ما نعرفش، اسمح لي. Donc je sais pas est-ce que صح، enfin peut-être حرام، mais je sais pas. Donc voilà, c'est juste un repas, juste pour célébrer la nouvelle année, c'est tout. الاحتفال هذا ماشي تاعنا، هذه تاع اليهود، حبوا يدخلوا لنا شغل هما. اليهود ولا المسيحيين؟ اليهود والمسيحيين في زوج. وباش نفكركم، هذه ال réveillon تاع السنة راح يطيح شغل في وفاه تاع النبي صلى الله عليه وسلم، فهمت؟ شغل راهم دايرين لنا شغل piège على الدين تاعنا. هذا ما كان شغل اللي يروح شغل يرخص بالدين تاعنا، شغل يطيح لنا كاع ال niveau تاعنا. هذا اللي يعني فهمت، انت عمرك ما احتفلت بهذا؟ عمرك ما احتفلت بال؟ انا احتفلت، ما نكذبش عليك، احتفلت خطره ولا زوج، بصح ما كي كنا صغار ما نعرفوش. يعني انت من الناس اللي اقتنعوا بان هذا la bûche وهذا الاحتفال ما كاش منها. حرام يعني. حرام حرام حرام. La bûche déjà كي تشريها حرام. كاين اللي يشروا les bûches ويديهم لديورهم، تدخلها حرام لدارك. صح، والذكرى تاع المولد النبوي الشريف؟ ما كاينش اللي على بالو بها. تحتفل بها انت؟ نحتفل. شاد انت ما تحتفل بها؟ ما هي normalement هذه تاع الفشاك وهذه تاع الاخرى، ما كاينش منها. هكا هي normalement تقرا قران وتفرح وكذايا وتستغفر مولاك وتسبح وتريح. ما انا بالنسبة لي يعني هذه السنة ما c'est كيما يقول لك ما عندهاش يعني une valeur vraiment importante parce que c'est la fin d'une année و voilà, c'est tout. Bon, ما عندهاش يعني زعما une valeur spéciale ولا زعما كيما يقولوا من ناحية الدين ولا من ناحية اسمه حاجة اللي نقدسوها ولا حاجة اللي اسمه، mais sinon. يعني تحتفل بها ما تحتفلش بها؟ Non. بشكل خاص؟ Non, pratiquement c'est ماشي question زعما واحد يحتفل بها ولا، mais واحد شغل يجوز هذيك الليلة en famille كدا، يقصر ويضحك وتربح وخلاص، هذا ما كان. مثلا نتايا مع الناس تاع اللي يحتفلوا بها ب la bûche؟ Non, pas du tout, pas du tout, parce que اولا c'est هي كيما احنا مسلمين وعلى بالنا بلي هادشي بدعه، parce que la bûche اولا بدعه، فهمني؟ ثم والرسول صلى الله عليه وسلم قال لك خالفوا اليهود والنصارى. Donc الا احنا نحتفلوا ب la bûche, c'est que pratiquement على كل حال نقلدوهم في كلش pratiquement 100%، mais au moins واحد يسي كيما يقول لك ينقص، c'est ça, il minimise les dégâts. Donc باش تحتفل ب la bûche et tout من الناس.